تدرون ان اول من اخترع الواتساب هو العراقي؟ شنت احس ان الواتساب مالنا، شنت احس ان الواتساب مالنا. ايه مالنا، لكن منهم لله الاجانب سرقوه ونسبوه لهم. تبا لهم. وتدرون ان اول من صنع التلفاز هو حنا العراقيين، لكن لندن سرقته ونسبته لهم. العالم ما خلوا اختراع لنا الا وسرقوه ونسبوه لهم. ايش رايكم اخواني نحتل لندن؟ اني وياك، لكن ندخل الهم بالباصات لو بالحمير، لو نستلف طيارات من ايران. كلها ساعتين ونحتلهم ونأدبهم مثل ما أدبنا الكويت. لا تذكرني دخولنا الكويت، دخلنا نريد نأدبهم ونخضعهم ونسرقهم، كام هم اللي أدبونا وشلحونا وطلعونا منهانين منداسين حافين، ومن يومها روسنا منداسة وفي ذل وفي هوان وما كامت لنا كومة. لا تذكرني.